Donc, on a de la correction de l'exercice numéro 5. Pour la question de l'exercice, donc on a étudié la position relative du plan P avec la sphère S, ou a obtenu la position relative du plan Q avec la sphère S. Donc, أول حاجة باش نعدلو هاد la position relative اللي كاينة entre une sphère et un plan. خاصنا الاول نعرفوا لي كوردوني ديال هاد لا سفير ماشي لي كوردوني ديال لا سفير انما لي كوردوني ديال السونتر ديال هاد لا سفير وخاصنا نعرفوا لو غايون ديال هاد لا سفير. دونك غنوريكم دو ميثود. دونك واحد لا ميثود بعدا كتعرفوها يعني ساهله ديجا كاينه في الكور، ولا ميثود اخرى اللي يعني نتوما تحولوا هاد ليكواسيون ديال لا سفير تحولوها لواحد لا فورم، وانطلاقا من ديك لا فورم كتخرجوا لي كوردوني ديال لي سونتر و لو غايون شحال كيساوي. دونك اول حاجه دونك باغ اكزومبل هنا في هاد ليكزارسيس عندنا هاد لا سفير اس اللي ليكواسيون ديالها هي هادي. دونك اول مرحله خاصنا نرتبوا بعدا الاول لي تام، نرتبوا اللي فيهم اكس بوحديتهم، اللي فيهم واي بوحديتهم، اللي فيهم زد بوحديتهم. دونك عندنا x au carré, donc on dit moins 2x مع x au carré donc moins 2x, donc on a plus y au carré. هنايا ما عندناش y يعني لو تيرم اللي فيه y ما كاينش، عندنا غير y au carré. دونك ها هو نزلته. دونك شنو بقاو لنا ديك لا بارتي اللي فيها z، دونك غتكون z au carré moins 4z، وفي الاخر غنكتبوا plus 1 égale à 0. donc le z au carré moins 4z plus 1 égale à 0. alors دابا نحولوا هاد الكتابه هذه على شكل ايدونتيتي ريماركابل. alors هنا عندنا x au carré moins 2x. alors هذه غنكتبوها على شكل ايدونتيتي اللي مكتوب بحال هذا x moins 1 au carré. alors الا مشينا ديفلوبينا هذه شنو تعطينا x au carré moins 2x plus 1 au carré. 1 au carré هو 1، يعني غيكون عندنا واحد الواحد زايد هنايا. دونك هداك الواحد اللي كيخرج لينا زايد هنايا كنقصو دونك موان 1. الوغ بلس بالنسبه ل y او كاري ما كاينش شي تام اخر فيه y باش نرجعوها ايدونتيتي ماركاب. دونك نخليوها بحال هيدا y او كاري. دونك بلس هنا عندنا z او كاري موان 4 زد، هذه نقدروا نرجعوها ايدونتيتي ماركاب. دونك ترجع z موان 2 تو او كاري. اذا مشينا ديفلوبينا هادي شنو تعطينا زد او كاري موان 2 فوا زد فوا 2 اللي هي موان 4 زد. هي هادي بالحق مشكله غيبقى لنا هذا تعطينا بلس 2 او كاري. 2 او كاري هو 4، وحنا هنا ما عندناش شي 4 مره، خاصنا نزولوا ديك 4 اللي كتخرج لينا زايده. دونك كنعملوا موان 4 وكنزيدوا بلس هاد ان اللي كاين هنايا ايغال ا 0. الوغ دابا شنو نعملوا نرتبوا هادشي. دونك ترجع x موان 1 او كاري، هادو نعملوهم بوحديتهم هادو، وهاد الاعداد يتجمعوا. دونك بلس y au carré plus z moins 2 tout au carré. دونك هنايا moins 1 plus 1 مباشرة هنا نسامبليفيو بلا ما نحسبوهم. دونك غتبقى لنا moins 4 égale à 0. دونك غترجع x moins 1 au carré plus y au carré plus z moins 2 au carré égale à 4. دونك هذه لا فورم ديال يعني ليكواسيون ديال اون سفير. اذا كتكتب بالحق هذا العدد اللي كيخرج لنا هنايا راه هو ار او كاري، يعني لو غايون او كاري. دونك باش نجبروا لو غايون بالضبط شحال كيساوي هذا خصكم تعملوا له الغاسين. دونك تقدروا عاوتاني تكتبوا بحال هذا الشكل ايغال ا 2 او كاري. دونك باش بالضبط يبان لكم الغايون شحال كيساوي. دونك كتعاودوا هذا الشيء هنايا كيتكتب عاوتاني هنايا اللي بغيتو، ولا تخليوه بحال هيدا. بالحق ملي تجيو يعني تحطوا لو غايون خاصكم ضروري تعملوا الغسيل لهذا العدد اللي كاين هنايا. الوغ بالنسبه هنايا لي كوردوني ديال لو سونتر ديال لا سفير غيكونوا هما 1 0 اي 2. دونك هنايا اوميغا غيكون لي كوردوني ديالو 1 0 اي 2، وهنا اي ار ايغال ا 2. دونك دائما كنديو بالحق خاصكم يعني دائما تضربوا هنايا في الموان. دونك موان مع الموان كترجع بلس، دونك كتبقى لنا 1. وهنايا خلاص هنا يعني باينه يكون يعني 0 حيت ما كاينش هنايا شي عدد مع y او كاري. وهنايا ميم شوز دونك كتضربوا هنايا في الموان دونك يبقى لنا 2. دونك هادو هما لي كوردوني ديال السونتر ديال لا سفير، ولو غايون هو 2. وكاينه طريقه اخرى
اللي عندكم في الكور. دونك شنو كنعملو؟ دونك كاين طريقه انطلاق من هنا، كتخرجوا لو غايون، كتخرجوا لي كوردوني ديال لو سونتر ديال لا سفير. الوغ بالنسبه للو غايون شنو ماشي لو غايون انما السونتر ديال لا سفير هادو. دونك هادو اللي مضروبين في اكس و ايغريك و زد، وهما بالضبط لي كوردوني ديال اوميغا، ماشي هادو اللي في اكس او كاري ايغريك او كاري زد كاري، نو، هادو اللي كاين مع اكس و ايغريك و زد. دونك شنو كنعملو؟ هاد الكوفيسيون اللي مضروب في اكس، دونك كنضربوه في الموان وكنقسموه على جوج. دونك هنا عندنا موان 2، دونك غنعملو موان ديال موان 2 سور 2، دونك يعطينا 1. بالنسبه ل y دونك ما كاينش هنا y، دونك كاين غير x و z، دونك y يكون هو 0. بالنسبه للزد دونك هذا اللي مضروب في الزد غنضربوه في الموان، يعني موان في الموان تعطينا بلس، دونك كتبقى لنا 4 وكنقسموه على جوج، 4 سور 2 كتعطينا 2. وهما لي ميم كوردوني اللي جبرنا قبيله، دونك بجوج طرق بحال بحال. وبالنسبه للغايون ا كنعملوه الغاسيين كاري ديال ا او يعني هاد الكوفيسيون اللي مضروب في اكس بلس الكوفيسيون اللي مضروب في ايغريك او كاري بلس الكوفيسيون اللي مضروب في زد او كاري، كاملين كاين هاد لي كوفيسيون كنرفعوهم او كاري، دونك غتكون موان 2 او كاري، حيت هذا اللي مضروب في اكس هو موان 2، دونك بلس الكوفيسيون ديال ايغريك هو 0 0 او كاري كيبقى 0، دونك بلا ما نزيدوه. وهنايا عاوتاني بلس سي او كاري، يعني سي شنو كنقصدوا بالسي يعني هو الكوفيسيون اللي مضروب في الزد، دونك بلس موان 4 او كاري. دونك كنعملو موان 4 فاش في هذا العدد اللي باقي هنايا بوحديتو، دونك في 1، وكنقسمو كلشي هادشي على جوج، دونك ايغال غنحسبو هنايا هادشي اللي كاين، دونك غتعطينا 4 زائد 16 ناقص 4، هي 4 هنايا 16 ناقص 4، دونك هاد 4 مشات مع ناقص 4 غتبقى لنا جذر مربع 16 اللي يعطينا 4 مقسوم على جوج، دونك غيكون هو جوج بحال هيدا، يعني ان هذا هو دونك هو كما جبرناه قبيله. دونك اللي بغيتو تستعملوا هاد لا ميثود ديال يعني تحولوها لي زيدونتيتي ريماركابل اولا الطريقه ديال الكور. دونك في الكور شنو عندنا اون جينيرال ليكواسيون كارتيزيان دون سفير كتكتب على هذا الشكل x او كاري بلس y او كاري بلس z او كاري، عندنا بلس ax بلس by بلس cz بلس d égal à 0. alors بالنسبه قلنا الاوميغا عندنا موان 1 سور 2، يعني هذا كنضربو في الموان كنقسمو على جوج. بالنسبه ل ميم شوز بالنسبه ل y، دونك موان b سور 2 هنا موان c سور 2، هذا بالنسبه لاوميغا لي كوردوني ديال اوميغا. بالنسبه ل a كنعملو غاسين كاري ديال a او كاري، يعني هذا او كاري بلس b او كاري بلس c او كاري موان 4 فوا d، كلشي كنقسموه على جوج، دونك بلس b او كاري بلس c او كاري موان 4 d tout divisé par 2 صافي. دونك تقدروا قلنا تخدموا هاد لا ميثود اولا اخرى بحال